بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. جيت معكم من جديد في وصفة جديدة ديال التجميل غادي تعجبكم ان شاء الله، اللي كتكون غير من الخيار والحليب وواحد شوية ديال النشا. ندوزو للمقادير. اولا المكونات ديال هذه الوصفة: عندنا هنايا الخيار على حسب اللي عندكم، انا استعملت غير خياره وحده وغادي نقطعوه. وغنحتاج واحد المعلقة ديال النشا، واحد 4 المعالق صغار ديال الحليب. الا بغيتو تكثروا غادي تكثروا، طريقه سهلة وبسيطة بزاف. غادي ناخذوا الخيار ونديروه في الطراب الكهربائي، اولا غادي نحكو غير بيدينا في الحكاكه اللي معروفة اللي تنحكو فيها الخضر ولا خيار ولا اي حاجة عندكم. انا طحنته هنا، درت معاه واحد معلقه ديال الماء وطحنته. من بعد غادي تشوفوا الطريقة، غادي تصفيوه كيف غادي تشوفوا، وغادي نصفيوه هو الاول. طاحت هنا. غادي نصفيوه، غادي ناخذ داك الماء ديالو كيف غادي تشوفوا معايا. المهم واحد الوصفة زوينة، كريم، هذا راه كريم. من بعد ما نغليوه غادي يولي كريم. فوائد الخيار معروفة والحليب غادي تعجبكم ملي غادي تستعملوها ان شاء الله. غادي ناخذ الماء ديالو وغادي تشوفوا واش غادي نديرو به. وهذا اللي تيبقى غادي ديروه في هادو ديال البيض، وغادي ديروه في congélateur حتى يجمد، وتوليو الصباح صباح تمسحوا به وجهكم اولا قبل ما تحطوا هاد الكريم. فوائد الخيار معروفة، تقلبوا عليها وتشوفوا، مزيانه للتجميل ومزيانه حتى للاكل. غادي نعمروا هادو ونديروهم في المجمد، ومن بعد نبقاو نستعملوهم سواء العينينا ولا الوجه ديالنا البشرة، وغادي تعجبكم النتيجة انا متاكدة. من بعد الاستعمال هاد الماء اللي خدينا ديال الخيار غادي نزيدو عليه واحد 4 ديال المعالق ديال الحليب على حسب الكمية اللي عندكم. خياره وحده درت فيها 4 المعالق صغار ديال الحليب ومعلقة ديال النشا كيف غادي تشوفوا. من بعد غادي نغليوهم وغادي يوليو لنا على شكل كريم. منين غادي يبرد درناه في البارد والنار تكون قليله، ونبقاو نحركو حتى يولي عاقد هذا الخليط. صافي، هذه هي الطريقة سهلة وبسيطة، كنتمنى تجربوها غادي تعجبكم. غادي يولي عندكم واحد الكريم بسيط بلا ما تحتاجوا تشريو كريمات ديال الخيار اللي كتكون شوية غالية. هذه هي النتيجة ديالو، اللون ديالو راه باين زوين. ومن بعد مني غادي يبرد ممكن تعملوه في الحكيكات ديالكم ولا قريعه ولا اي حاجة عندكم، وكل صباح تغسلوه بالصابون. مرة اخرى الا بغيتو ندير لكم الصابون ديال الخيار ودهنوه في الصباح ولا في العشية ولا اي وقت بغيتو. هو كله فوائد ما تخافوش منه. غادي ديروه هنا في قريعات بعد ما تغسلوها مزيان وتمسحوها. دابا باقي سخون مازال ما جمدش مزيان، غادي نديروه في الثلاجة وغتشوفوا الكثافة ديالو كيفاش دايرة. المهم انا متاكدة ان غادي يعجبكم، نتمنى تجربوه وغادي تشوفوا النتيجة. دابا درت ديك البقايا ديال الخيار في ال congélateur، وغادي تشوفوا ملي غنخرجوهم كي غيوليو. صافي، هذه هي الطريقة. ولا عندنا كريم زوين لوجهكم ولا ليديكم. المهم تيبيض وتيخلي الوجه رطب. من بعد تيعقاد ملي تديروا في الثلاجة. هادشي اللي كاين، خليتكم على خير والسلام عليكم.